السلام عليكم ومرحبا بكم في فما غاديش نسميها دورة، ولكنني غادي نسميها يعني بحال كراش كورس. يعني بحال واحد الكورس اللي يعني خفيف ظريف في جي اس، واللي ما غاديش تفوت المدة ديالو يعني الساعة ديال المكانة. ففي هاد يعني في هاد الميني ولا في هاد الكراش كورس هذا غادي نشوفو في جي اس. غادي نبداوها يعني من الصفر حتى يعني حتى يعني الأخير، آخر حاجة في جي اس. فنبغي غير نشير لواحد المسألة، هو أنه يعني هاد الساعة هادي فما غاديش نشوفو فيها يعني شي الحوايج اللي هما يعني ماشي مهمين، ففقط غنشوفو داكشي المهم وداكشي اللي كيتستعمل وداكشي اللي غتحتاجو باش تخدم في جي اس في لي بروجي ديالك. فكاين شي حوايج اللي غادي يبقاو غادي نخليهم لواحد البروجي، واحد البروجي اللي غادي يكون من بعد هاد الساعة هادي. فغادي يكون واحد البروجي اللي غادي نجمع فيه هادشي اللي نشوفو في هاد الساعة، وشي حوايج اللي عندهم علاقة بلا بي اي يعني، ولا بال واحد يعني كيفاش نديرو لابي اي اللي تكون مثلا اكسترن. فغادي نخلي هاديك لواحد يعني لواحد البروجي. اما بالنسبه لهذه فغادي نشوفوا كل حاجه يعني مهمه، يعني الحوايج المهمين في جي اس، وغادي نشوفوا كيفاش كل حاجه غادي نشوفوا عليها واحد المثال ولا واحد ليكزومبل. ومن بعد كما قلنا يعني غادي نشوفوا بروجي. اما الا كنت يعني بغيتي تعمق في جي اس فراه كاينه الدوره من فيها ما عقلتش شحال فيها من فيديو. فراه فيها يعني أكثر من 40 فيديو كنظن. ففيها 3 ديال لي بروجي اللي ممكن أنك يعني تشوفها. فهنا في القناة سير فقط البلاي ليست، غادي تلقى دورات في جي اس المبتدئين، فخدها راه فيها يعني كلشي شفناه تما من أ حتى زد. فهنايا غادي نشوفو يعني هادي بالنسبة للناس اللي هو خصو ياخد غير ليسونسيال، ياخد غير المهم ويزيد في حالته يعني بلا ما يزيد يتعمق، فياخد غير داكشي اللي مهم. داكشي انا علاش قررت باش ندير هاد الساعة هادي. فبالنسبة لفي جي اس هي واحد الفرونت اند. فديما انا كنسى هاد القضية فاش كنهضر على لي فريم ورك بحال رياكت انجولار و في جي اس، فكنسى نقول بانهم راهم فرونت اند فريم ورك، يعني فريم ورك اللي كتخدم في الفرونت اند ماشي في الباك اند. فبالنسبه لو سيت هو هذا باش نخدمو بها غادي نهزو. فما غاديش نخدمو بعدا بالكلي، يعني ما غاديش نانستالي لو بروجي عن طريق يعني الكوموند وهادي. فغادي نخدمو فقط يعني غنهز هنايا السي دي ان وغادي نحطها عندي ونخدم بها. فكتكوبي هاد لا ليني هادي من هنا، وغادي تفتح بروجي ديالك جديد، وغادي تجي لهنا لتحت وغادي تزيد سكريبت هنايا. فدابا انا عندي دابا السكريبت ديالي كاينه في لو فيشي ديالي. فدابا ممكن انني نخدم في جي اس. فانا زايد حتى بوتستراب سي دي ان، فزيد سي دي ان بوتستراب عندك، حيت غادي نخدمو حتى بوتستراب باش نزيدو يعني غير اشتمل باش يبان داكشي مقاد. فاول حاجه غادي نبداو بالديف اللي خص. العجبة هذا ديما أنا كنسى هادي. عندي هاد المشكل. فقلنا غادي غادي نزيدو واحد ديف وغنعطيوها واحد الايدي اللي هو اب. فبالنسبة لفي جي اس فكل يعني يعني المحتوى ديال لابليكاسيون ديالك فديما كيكون في واحد الديف اللي كتعطيها الايدي اب. فهي كتاخد الايدي اب، ومن هنا يعني كتعرف فين المنطقة اللي غادي تتحكم فيها في جي اس. فكل ما هو داخل الايدي اب فهو كيكون تحت السيطرة ديال في جي اس، فهي اللي كتحكم فيه. فأول حاجة غادي نزيد دابا غادي نديرو غير واحد هالو وورلد، يعني غير هالو وورلد. نديرو واحد هالو وورلد. فغنديرو مثلا هنا ميساج نسميه هالو وورلد.
فدابا انا غادي نخدم بفي جي اس. فاول حاجه باش نخدم في جي اس فغادي نفتح هذا السكريبت. فممكن انك دير فيشي اخر يعني تفتحو سكريبت هو فيشي جي اس وتزيدو هنايا، ولا تخدم مباشره كيف غادي نخدم انا فاللي بغيتي. فغنديكلاري واحد فاريابل نسميها في ام. في ام كتعني في موديل. فممكن تسميها اي حاجه بغيتي، ماشي ضروري تسميها في. كنكري يعني لوبجي من لا كلاس اللي هي في، ومن بعد مشكل ديال هاد الزومين هذا فكنساي انا هاد اللعيبه هادي. غادي قلنا من بعد كنفتح يعني لي زاكولات ديالي. دابا المشكل عندي ديال هذا، فغادي نجيب تشار ماب غير باش نهز داك لي زاكولاد، حيت عندي دابا الاخر فاش كنعزل يعني لاكولاد كيعطيني الاخر داك الزومين. فغادي نفتح كما قلنا لي زاكولاد. اول حاجه كنحددها هي الاليمنت، كنعطي الفي جي اس الاليمنت اللي غادي تتحكم فيه. فهنا الاليمنت هو الاب، فاللي عنده الاي تي اب مشكل مشكل ديال هاد الزومين. فقلنا نعم سيدي غادي نهزو يعني غادي نعطيو الاي تي ديال يعني ديال الاب ديالنا. فغادي نحدد الاي تي كنحددوه بالدياز وكنعطي السميه ديالو اللي هي اب. وفي كل يعني داخل كل يعني اوبجي فكيكون واحد لوبجي اخر اللي هو داتا، وهاد لوبجي داتا ففيه كيكونوا عندي المعلومات اللي ولا لي فاريابل اللي غادي ياخدهم اللي غادي تاخدهم الاب ديالي. فمثلا حنا دابا عندنا هنا هالو وورلد، نقدروا نجيو هنا نديرو مثلا ميساج، وهذا الميساج هذا غادي نعطيوه هالو. فغادي نحاول نزرب شي انواع باش نتجاوز كلشي باش ما نفوتش الساعه. فعندي هنا الميساج فيه هالو وورلد، فإلا بغيت انا نافيشي هذا الميساج هذا فغادي نجي نحيد هذه. بكل بساطه كنخدم بلي زاكولاد. غادي نهز هذه وغادي نجي لهنا. بكل بساطه كنخدم بلي زاكولاد وكنعطيهم ميساج. فهذا دابا انا زدت يعني اول يعني ميساج ديالي اللي غادي نافيشيه. فغادي نجي لهنا غادي نيكزيكوتي هاد لو فيشي فتحو عندي في السيرفر. فنعين على ما يعطينا. فعندي هنايا هالو وورلد كيف كتشوف انا راني زايد واحد دبليو غلط فيها هنايا. فغادي نحيد هذا. دابا انا زدت اول ميساج ديالي. فكاين دابا ملي شفنا يعني كيفاش درنا اول ميساج كاين واحد الحاجه عاوتاني سميتها في جي اس سميتها لي ديريكتيف اللي هما كنخدموا بهم بزاف واللي كيبداو بفي. فدائما الديريكتيف كتكون كتبدا بفي تيري. فهذا هي يعني الديريكتيف. مثلا غادي نزيد واحد ليماج واحد التصويره. فغادي نزيدو مثلا ليماج حنايا، وداخل هاد ليماج هادي غادي مثلا بغيت انا في الاس ار سي هنايا نعطيها واحد الفاريابل اللي هي اللي تكون فيها يعني كايماج، ونعطيها ايضا واحد التايتل. فانا ديجا عندي هنا واحد ليماج سميتها في جي اس بون بي ان جي اللي ممكن انك يعني تيليشارجي دي زيماج وتحطهم عندك هنايا. فغنجي انا لهنا غنديكلاري دي فاريابل. غنديكلاري مثلا يو ار ال، غنسمي ليماج اللي هي في جي اس بوان بي ان جي وهنايا غادي نعطي مثلا التايتل دو مثلا في جي اس. فإلا بغيت انا نزيد هاد اليوريل وهاد التايتل لهاد ليماج هادي فعندي واحد الديريكتيف اللي سميتها في بايند. هكا هاد الديريكتيف هادي في بايند هي اللي كتاجوتي مثلا واحد الفاريابل كتعطيها لواحد البارامتر. فمثلا هنا كنعطيو اليوريل، هنايا غادي نجيو نديرو التايتل. بالنسبه للتايتل غادي نديرو نفس الطريقه اللي درنا هنايا، غنديرو في بايند
وغنديرو تايتل وغادي نعطيوه التايتل اللي هو اللي درناه هنا اللي هو هاد الفاريابل هادي. فإلا دابا اونريجيستريت، إلا درت اونريجيستري كنشوفو التصويرة ديالنا واش غادي تزاد. فهي التصويرة، وفاش كنحط الكيرسور فكيف كتشوف هنا التايتل هو فيو جي اس، فغير كنحطو كتطلع لي فيو جي اس. فهذا بالنسبة يعني للاخر بالنسبة كيسميتو يعني فيما يخص الفي بايند. كاين عاوتاني واحد الحاجة أخرى اللي هي الفي فور. هادو دابا غادي ندوزو على ديريكت، نشوفو دابا لي ديريكتيف وندوزو عليهم وحدة بحدة. فشفنا في بايند دابا غادي نشوفو في فور. فبالنسبة لفي فور فهي كتخدم يعني على شكل بوكل. غادي نجي نكوبي هادي، فغادي نزيد نشوف نزيد واحد كونتينر. فغنزيد واحد الكونتينر، واحد ديف تاع كلاس كونتينر. فغنشوف فين وصلنا، حيت ربما يعني غادي نبقى نتوقف مرة ونعاود نكمل منها. يعني نشربو شوية ديال الماء حيت دابا الصهد، منها نستريح شيء الماء. فإلا توقفتو هادي عرفت بأن لكم على راه غادي تكون في الفيديو القادم. والمهم انا دابا نقسم الفيديوهات، فما غاديش نديرهم يعني كاملين في ضربه واحده حيت كياخدو وقت باش يتشارجاو كاملين. فغادي نديرو واحد الانت هنايا فور صافي انت فور. هنايا غادي نديرو واحد الكول نديرو واحد الكارد هكذا. بالنسبة لهاد الكارد هادي غادي تكون فيها واحد ليماج. فكما قلنا يعني بالنسبة للفي فور فهي يعني كتخدم على شكل بوكل. فالبوكل بحال البوكل فور إلا سبقلك خدمتي بالبوكل فور فغادي نديرو نفس الطريقة هنايا. فعندي أنا هنايا 4 ديال لي زيماج، غادي نحاول أنني نزيد يعني بحال اللي غنزيد 4 ديال لي زارتيكل. غنجي لتحت فحتى هاد الفيسكود تقيل، ربما نخدم بالاخر ربما نخدم بالسابليم تكست. فغادي نزيد هنايا واحد الفاريابل نسميها بوست وغنعطيها اراي، وداخل هاد الاراي هادي غادي يكون عندي فيها دي زوبجي اللي هما على شكل يعني على شكل يعني دي بوست. this is the first title، وهذا مثلا البادي غنعطيوه this is first body. وهنايا غادي نعطيو ليماج اللي غادي تكون مثلا هي. فعندي ديجا واحد ليماج هنا، فانت زيد دي زيماج عندك في الدوسي ديالك باش تخدم واحد بوان جي بي جي. فغادي نحاول نحيد هاد البيع والشراء من هنا. فالمرة الجاية دابا انا غادي المهم مني نسالي هاد البوكل غادي نوقف وغادي ندوز نخدم بالسابليم تكست حيت هاد الفيس كود فهو تقيل. غادي نجي لهنا نزيد يعني الارتيكل رقم 2 والارتيكل رقم 3 والارتيكل رقم 4. فبالنسبة هنايا لهاد فيرست فغادي نديرو سيكند، وهنايا غادي نديرو ثيرد، هنايا غادي نديرو فورت. ماشي مشكل، المهم الترتيب ماشي مشكل. فورت ثيرد سيكند هنايا، وهنايا ثيرد. فهنايا بالنسبة لليماج غادي نعطيو ليماج اللي هي 2، وهنا 3. فكيتعطل بزاف كيعصبني. هنا 4. فدابا عندي انا 4 ديال لي زارتيكل داخل الاراي. فكيف قلنا باش نافيشي يعني لي زارتيكل ديالي فخصني نخدم بالبوكل. فغادي نحاولو نخدمو بالبوكل باش نافيشيو لي زارتيكل ديالنا. فقلنا غنخدمو بالبوكل اللي هي فور، فغندير في فور هكذا في فور. كندير بهاد الطريقة هادي، كنقول بوست ان بوست يعني الاراي بوست اللي زدنا لتحت. فكنقول كل بوست
داخل الأراي اللي هي بوست. فهنا غادي نبدا نافيشي ليماج كما شفنا من قبل. فغادي نخدمو بفي بايند، فكندير في بايند دو بوان اس ار سي، كنعطي يعني كنقول بوست بوان اي ام جي، يعني ماشي اي ام جي ولكن ايماج، فانا عطيتها ايماج بوست بوان ايماج. وهنايا عندي هنايا غادي نهز هاد الميساج غير باش نخدم بلي زاكولاد. باش نزيد هنايا غادي نزيد هنايا بوست بوان تايتل، بوست بوان تايتل، وهنايا بوست بوان بادي. فإلا جينا دابا فغادي نلقاو بأننا نونجستري. إلا جينا نديرو اكتواليزي فغنلقاو بأننا غادي يوليو عندنا 4 ديال لي بوست اللي عندنا مع لي زيماج ديالهم كيف كتشوف دابا. فعندي this is the first title, this is the second، مع البادي ديالو. هنا نفس الشيء بالنسبة للزوطخ اللي بقاو. فأنا غادي نوقف هنا، ومازال حنا مازال في الكمالة، مازال غنكملو. فقط غادي نشرب واحد شوية د الماء، نستريحو واحد شوية، ناخدو النفس، وغادي نعاودو نرجعو. فنتلاقاو في الجزء القادم.